الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه؟ كلشي هو هذاك. جاي نطلع عليكم اليوم، غنصور لكم واحد الفيديو. المهم راه صوتي منخفض حيت يلاه فايقه، ناسي ندير عينيا. وليت غادا كندور وهازه معايا الفلفله، لحقاش vraiment كاين واحد الصهد، واحد الصهد راه الاخر. الصهد ديال هنايا ماشي بحال ديال المغرب، هنا ما كاينش الهواء، ما كاينش تنفس الهواء، كاين الزمت بزاف. اليوم راه 43 درجه حراره، راه ما كنزيد فيه. غادي ندير les lentilles ديالي، مع العلم انني ما بقيتش كنديرهم لحقاش كينشفوا العين بزاف فاش كيكون الصهد. اصلا كنبقى نتعرض للحراره، للشاشات النهار كامل، فعينيا كيعياو بزاف، خصني نبقى ديما نقطر في عيني. المهم اليوم غادي نصور لكم فيديو. علاش كنصور لكم اليوم؟ نقول لكم علاش. رشقات ليا وصافي، بغيت نصور لكم زعما نهار معايا وداكشي. بغيت نقول لكم الجديد ديال حياتي، لحقاش وليت ساكنه، ولينا ساكنين مفارقين انا والزوج الكريم، كل واحد في قنت. صباح الخير. قلت لكم ولينا ساكنين مفارقين، هو في قنت وانا في قنت، كيجيني ديما ال week-end. المهم ما قلتش لكم مع من وليت ساكنه. المهم غير لفترة مؤقتة مع عائلة انطوان، ماما وبابا، ولكن حتى ماما وبابا عايشين مفارقين، فهمتوا؟ حتى هما، حتى هو ساكن هو في واحد المدينة واعرة فيها البحر. المهم دراسة داكشي علاش كندير لها كل. المهم قلت لكم حتى هما ساكنين مفارقين، وكيجي هكا غير في ال week-end، كيجي في ال week-end كيطلع لنا بحال انطوان، وكيعاودوا كيتفارقوا. عرفتي انا وماما انطوان كنكرهوا نهار الحد، حيت نهار الحد في العشية كلشي كيخرج، كلشي كيمشيو، كنبقاو كي الجنات. المهم راه كاينه غير انا وياها في الدار. غنصور لكم زعما our days داكشي فاش كنكونوا غاديين للخدمة بجوج. حتى هي راه خدامه حدايا، زعما الشركة اللي خدامه فيها كاينه حدايا، داكشي علاش كتديني معاها وكتجيبني معاها. غنوريكم شنو كندير في نهاري كله بالتفاصيل وداكشي. المهم نديكم واحد الخبر زوينة اللي هي اننا غنمشيو للمغرب. انا ما كنصورش لكم هكا بشكل يومي في يوتيوب زعما باش نبقى نقول لكم شنو الجديد داكشي. راه بزاف ديال الحوايج كيتبدلوا في حياتي، بزاف ديال الحوايج كيطراو وما كتعرفوهمش نتوما، لحقاش ما كنهضرش معكم بزاف في يوتيوب، ما كنصورش بزاف في يوتيوب. كاين الناس اللي كيتفرجوا فيا في انستغرام راه عارفين، راه كنعاود ليهم، فهمتوا؟ كنقول لهم، ولكن واقيلا تا هما ما قلتش لهم راه غادا للمغرب. عرفتوا منين تا وانا واخده البي راه مشحال هادي شي 4 شهور دابا. المهم راني جاية للمغرب، الا شفت شي حد ولا شي لعيبة بغا يسلم عليا تقدروش ليا، راني كنخاف عندي الرهاب الاجتماعي. كنضحك والله الا كنضحك. جيو عندي غنعنقكم ونبوسكم ونعضكم، انايا غنشدكم غنشطب بكم الشانطي. باقي كنزوق في جاكي شنو يمشي معايا، ما بغاش يمشي معانا، ماشي ما بغاش، هو مسكين باغي يمشي، باغي يموت ويمشي، لكن ما يقدرش. حتى هو راه البرباله عنده في حياته. حنايا لسنا مستقرين، كل واحد باغي يبدل الخدمة، واحد باغي يبدل الدار، واحد كل واحد شنو باغي يدير في حياته، واحد كيدوز ال permis ديال الموطور، واحد كل واحد شنو كيدير. الاستقرار عندنا اشاعة. البارح كان اليوم العالمي للموسيقى. المهم هذا الفيديو هذا كنصورو لكم نهار 22 شهر 6، ما عرفتش امتى غنحط لكم، ولكن راه كنصورو اليوم. قلت لكم كان البارح اليوم العالمي للموسيقى، ففي المدينة فين انا كاينه دايرين بزاف ديال les scènes في ال centre ديال المدينة، والموسيقى الموسيقى الموسيقى الموسيقى. ولكن اقسم بالله كان واحد ديد شي خطير خطير ديال بصح، كيحط داكشي بالعربية ب l'anglais التايلانديه كلشي everything، كاع الاغاني حطهم، وكان داكشي كل الصراحة زوين وكلشي كان كيشطح. غنحط لكم شوية ديال اللقطات باش تفرجوا. قلت لكم كلشي كان كيشطح وكيردح. حنايا كنا كنتعشاو حدا la scène، تخيلوا معايا راه كنا جالسين هكا في ال resto كناكلو و la scène حدانا، كنسمعوا الموسيقى حتى سالينا. نخليكم مع اللقطات ديال البارح. نحط لكم اللقطات ديال جاكي شان هو كيتدرب على ال théâtre هو وبنته، غتموتوا بالضحك. كاين شي لقطات فني صورتهم، حط لكم جاكي شان هو كيدير داكشي ديال التمثيل واللعيبة، تا راه صورته البارح. ونزيدكم شي فيديو ديال جاكي شان هو كيشطح، حيت بقى كيشطح وبقيت كنصور فيه. Comme tu voudras. Là, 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 vous n'avez pas le droit. J'ai bien peur que si. Merde. Lucas, vous avez un problème? Le président donc nous a demandé d'envisager une solution, un plan d'action avec plusieurs solutions pour maintenir le cap. En tant que directeur des ressources humaines, croyez-moi, je me suis battu pour limiter le nombre de départs. Je suis en mesure aujourd'hui de pouvoir vous l'affirmer, il ne dépassera pas 3. Alors, grâce à l'aide de Lucas, je crois que nous avons trouvé. Il va vous expliquer, je vous en prie, Lucas, c'est à vous. Ouh. Elle va emmener des tomates. Let's go. La salade, une salade. قالوا لي ما كنعرفوكش. انا ساليت الميك اب وكلشي. المهم راه غنبقى بهاد الكسوة هادي باش نوريكم، راه قصيره. شوفوا الخميسه شراتها ليا اخت انطوان من تونس. المهم غنهبط دابا باش نفطر، باش نخرج في حالتي. غنهز معايا صويكي فيه كلشي، فيه العدسات، فيه الماء العدسات، فيه شوية ديال المكياج، فيه الكتوبه، فيه ستيلوات على حسيبه، فيه كلشي. Non. Ça t'arrive, Rachid, hein? T'as mangé un nougat? Non. Good morning. Viens voir ce que t'as dit juste avant. On fait quoi? Je trouve que lorsque je ne suis pas là, dans ma maison, je constate que les deux femmes qui sont ici, donc ma femme et ma belle-fille, qui me filment, foutent le bordel dans ma maison. C'est bien la peine que je me casse le derrière pour tout ranger. Pourquoi tu mens? Pourquoi je mens? Bah, bien sûr, parce que c'est toi qui es là. C'est ton bazar, ça. C'est moi qui est là et c'est mon bazar. Ah oui. Vous imaginez comment me parle ma belle-fille? Elle me dit que c'est moi qui mets le bazar. Est-ce que sincèrement, vous pouvez penser que c'est moi qui mets le bazar et que ça ne serait pas eux qui mettent le bazar? À mon avis, on va voter. Alors, si vous pensez que c'est moi qui mets le bazar, vous cliquez sur le bouton pouce. Hein, vous envoyez plein de pouces. Par laquelle ça veut dire que c'est moi qui mets le bazar. Et si vous pensez que c'est elle qui met le bazar, eh bien avec l'autre doigt, vous appuyez aussi sur le pouce. D'accord? Comme ça, on saura qui met le bazar, si c'est elle ou moi. Bah, suivant le côté où vous avez mis du pouce. Ah, Jackie Chan, dans tous les Allez, cas, c'est toi. Appuyez. Bon courage. Ah, j'ai oublié. J'ai oublié. Inch'Allah. Quoi? Il y a quoi, un pouce? Donc c'est toi dans tous les cas. Pourquoi j'ai ça dans mon sac? Ah oui. C'est toi qui as mis. شفتهم لي داكشي، انا كاع ما وريتهم ليكم. واعرين في ال gris وفي الكحل وفي الذهبي، كيديروا في السروال باش كيتزير السروال. En plus, elle sait pas manger. ها نحن ننطلق، مستعدون يا اطفال؟ بعض المرات كنقول عندي واحد الزهر خطير، بعض المرات كنقول لا. طاحت واحد الشركة حدايا قدني معاها، ياي. المهم راني وصلت ونسيت ما صورتش لكم، لحقاش روتين ديالي هنايا ما داخلاش فيه الكاميرا، كنسى ديما. المهم راه كنوصل ديما مع 8:30، حيت جاكي انا باش توصل على خدمتها، ايوا كنخرج عاوتاني نتمشى. ايوا قلت لكم راني كنوصل بكري، كنوصل مع ديك 8:30، ولكن ما كنبغيش نبدا نيشان، لحقاش اصلا حتى واحد ما كيبدا في ذاك الوقت. كاين اللي كيجلس كيبدا الخدمة باش يخرج بكري، ولكن انا ما غاديش نخرج بكري، فاكيد راه ما غنبداش 9. هنايا فين كنلقى الوقت شي شوية كنطلع على السوشيال ميديا، نقرا تعاليقكم، نجاوبكم، صحابي تا هما نهضر معاهم، sinon ما كيبقاش ليا الوقت. ها نتوما كنتمشى نص ساعة قبل ما ندخل نخدم، وكنتمشى في ال pause ديال 1، نتمشى ساعه. المهم ديما انا في الزنقه. Anyway هادشي اللي كاين، انا غنتمشى شي شوية دابا، غندخل نجاوبكم على التعاليق ديالكم. اللي عندها شي تعليق ولا اللي باغا تواصل معايا نقولها لكم هنايا، اللي بغات تواصل معايا ولا شي حاجة تدخل عندي انستغرام، انا راني كنجاوب في انستغرام، فهمتوا؟ كنجاوب كاع الناس في ال privé. And شنو اخر؟ في التعاليق هنايا راه التعاليق كاملين كنقراهم، كندير لهم قلوب، سوا سبيتيني سوا اللي عجبك تقولوا قولوا. المهم انا راه كندير لكم like الا كانت شي حاجة اللي مهمة هكا، فيها شي سؤال مهم ولا شي لعيبة راه كنجاوب عليها. كاين واحد الشميسه. اليوم راه 43. هابطة نمشي نجيب القهوه، قلت نجي نطلع عليكم. المهم ما غاديش نقدر نصور لكم في البيرو داكشي، قلت لكم لحقاش كاين بزاف د المعلومات ديال الناس وداكشي، و déjà الا تصوروا الداخل كنصور لكم هنايا في الدروج. نهبط الله نمشي نجيب القهوه. كنهبط عندهم ديما في ال troisième étage، كنصدعو كل مرة جاية ندير القهوة ولا جاية ندير الشكلاط ولا ما نعرف. كاين بزاف ما يتكال هنايا، كنجيو نزورو مرة مره. ها هي قهوتي جاهزة، ديما كنجي هنايا نشرب فيها قهوتي. الا سولتوني شنو تعلمت هنايا في الخدمة في فرنسا، هي ال pause ديال القهوة كل 5 دقائق تمشي تغبري، يعني ماشي مشكل. هنايا كاينه الراحة صراحه، خدام في واحد الشركة cool. هبطنا كلشي لحقاش الشمس ما كيبان والو. نوريكم النهار باش ما يبانوش المعلومات. هبطوا هما باش ياخدو قهوة وانا بقيت باش نبقى معاكم. ضحيت بقى معاكم لكم، نحبكم. عرفتو تابعني واحد ال registre خاصني نقراه، نقولكم شحال من page، 2141 page، واصلة 147. المهم انا راني تغديت وساليت، ودابا غنخرج نتمشى واحد شي شويه. انا راه بان ليا غندم مع الخرجه، الله يحفظ. عرفتو واحد الصهد الخطر، الصهد كاين الصهد لدرجة انني كنحس بالعافية تلف وجهي وداك الشيء، بحال جالسة قدام شي تفرنوت. المهم anyway غنمشي نتحرك واحد شي شويه، منها نحيد هاد الضيم اللي طايح عليا، ايوا نرجع نخدم. اقسم بالله الا بعض المرات كندير شي كوارث على الاخر. غادا باش نمشي نجيب قهوه، ياك عرفتو، اقسم بالله الا شداني البكيه. ديما كيوقعوا لي هاد البلانات. عمرت واحد la fiche عامرة ب les détails، عامرة ب les détails، شحال خداتني ديال الوقت، شي ساعة وربع وانا كنعمر فيها. اش دارت الفردة شدة في logiciel؟ شنو عندي؟ Actuel، عندي sauver الفوق، تحت منها نيشان كاينه annuler. كنجي ندير sauver كن annuler، راه خصني نعاودها، راه خصني نعاود ندخل كلشي. بغيت نبكي، اقسم بالله الا بغيت نبكي. تفو على حياتي، خلعني هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي جبت قهوة باش نقاد ال mood. قبيلة جالسة كنهضر معاكم، ياك نهضر معاكم شويه. قبيلة جالسة كنهضر معاكم وانا كنسمع الدرديح لتحت، وراه مول الشي هو اللي كان تحت وكان كيطلع عليا باش يشوف شكون كيهضر، لحقاش ما كيفهمش شنو كنقول. وبقى كيطل وانا جاية هابطة مع الدروج، ما فهمت، ما ردش البال. شفتو فهمت، خاش راسو بحال هكا وهو يدير راسو كيهضر في التليفون. انا دايزه من حدا، حتى واحد ما كيهضر معاه، كنهز التليفون اصلا شاحن، ما فيه لا appel لا والو، شنو باغي يسمع؟ بنات انا يلاه خرجت، بغيت نقول لكم على واحد ال plan. راني ما عرفتش شنو غادي ندير. قلت لكم ما عرفتش واش غادي نمشي للدار ولا غنمشي spectacle ديال جاكي شان، باقي ما قررتش. والمشكلة كاين الموت ديال الصهد، انا déjà مريضه مريضه في عقلي. دابا مشكلة الترانات ما كاينينش، عرفتو انا راه ما يمكنش، عندي واحد الزهر خطير. اليوم الوحيد اللي باغا ناخذ فيه ال train باش نمشي للدار ما كاينش، فغنضطر غالبا انني نمشي لل spectacle وغنديكم معايا باش نوريكم. عندكم الزهر اليوم. في الاخر قررت نمشي نيشان عند جاكي شان spectacle، غنتفرج فيه وغنرجعوا للدار بجوج. وصونات عليا ماما انطوان، سولاتني، قالت لي شنو غادي ديري؟ قلت لها راه غادي نمشي لل spectacle. قالت لي صافي، راه غادي نجي انا باش نتفرجوا فيه ونرجعوا للدار عاد نمشيو. المشكلة كاين الماتش ديال فرنسا، المهم تنشوفوا. عرفتوا راه كاين واحد الصهد، راه كنقول لكم راه الاخر الخيال العلمي. المهم نخرجكم معايا، نديكم معايا تسارا واحد شي شويه. عرفتوا قهرني الصهد، اقسم بالله. هبطت من الترام، عندي غير 90 متر نتمشى، صافي راه ولات كتجيني بحال 90 كيلومتر، راه ما يمكنش. المهم غادا كنتمشى باش نقلب على la salle. الحمد لله ما قلتش لكم راه la salle راه فيها ال clima. المهم راه قربت نوصل ليها، غندخل اخوتي ونتكمش. واخيرا وصلت الاخوان. المهم راني وصلت وجالسه هنايا في la salle كنتسنى، على الاقل هنا كاينه ال clima. الجسم ديالي باقي كيتشوط، ولكن المهم كاينه ال clima، غيبرد الحال من هنا شوية وعاد غنخرج، حيتاش ما غيبدا spectacle حتى 8 العشيه، وانا دابا يلاه 5:30 دابا. المهم نبقى جالسة هنايا كنتسنى تجي جاكي شان وندخل نتفرجوا فيه. كتسمعوه راه كيلعب ليه. I'm exhausted. Car les comédiens ne se mélangent pas au public, ça ne se fait absolument pas. On ne mélange pas ce monde d'incultes de la comédie avec des vrais comédiens. Mesdames, je vous abandonne. Vous n'êtes absolument pas de mon monde. Au revoir, mesdames, ça ne se fait pas. Les comédiens ne mangent pas avec le public. بغيت نكمل في casse-croûte قبل ما ندخلو la salle، زعما نلقاو شي وقت لا، j'en ai. ناكلو. انضمت لينا ماما انطوان، بابا هنا، بداو يتجمعوا الناس. Vous allez m'emmerder longtemps comme ça? Bien sûr. Pardon? De la famille. C'est important, la famille. C'est qui que vous allez mettre à ma place? Personne. Le nouveau, c'est pas le nouveau quand même. Calme-toi, ça ne te concerne pas du tout. Comment ça me concerne pas? Tu plaisantes? Tu crois que je ne vois pas le petit manège? Il n'y a pas de petit manège. T'as pas à te faire des idées. A priori, t'es pas inquiété. A priori. Faut que je te laisse. J'ai la sensation que tu es moins désagréable. Elle ne l'est pas forcément. Qu'est-ce que tu veux dire? J'ai pas fini. Et alors, madame, on a la balle? Non, on n'a pas de balle. Where is the ball, madame? Eh oui, la balle est ici. Pas de balle, pas de parole. Bien, monsieur, rendez-moi la balle. Il veut peut-être savoir, le docteur. À qui je pense les rares fois où tu me baises. Surtout pas, surtout pas. Le docteur, il veut rien savoir. Il veut rien savoir, nous sommes allés. Tu veux que je le dise? Non, madame, taisez-vous, vous n'avez pas la balle. Monsieur, monsieur, regardez la balle. Chers collaborateurs, vous le savez, nous sommes dans les cordes. Le président du groupe, sous la pression des actionnaires insatisfaits par les résultats, le retour d'investissement est jugé insuffisant. Vous vous en doutiez, donc le président m'a demandé un plan d'action pour maintenir le cap et atteindre les objectifs, pardon, fixés l'année dernière. Nous sommes dans le corps, nous nous battons. Le directeur industriel, le directeur de l'innovation, le directeur général et moi-même avons tout essayé. En tant que directeur des ressources humaines, je me suis battu. Croyez-moi, je me suis battu pour limiter le départ. Je suis en mesure aujourd'hui de pouvoir vous l'affirmer, il ne sera pas plus de 3. Nous n'avons pas le choix. Aussi, ai-je imaginé, avec l'accord du directeur général, une solution un peu plus contemporaine, moins traditionnelle, où chacun a sa chance. C'est beaucoup plus équitable. Grâce à l'aide de Lucas. Alors je crois que nous avons trouvé, je vais laisser Lucas vous expliquer. كنشم فوق الكرسي. Oh, éliminé. Dans le rôle du DRH et de l'employé qui se fait virer, nous avions Eric et Arnaud. سالينا وخرجنا تقريبا 11 ديال الليل. شوفوا الشمس والصهد، باقا الصهد، الموت ديال الصهد. حنايا راجعين للدار، انا وماما انطوان راجعين للدار، حيت déjà عندنا جوج طوموبيلات، كاينه ديالنا وكاينه ديال جاكي شان، فهو غيرجع بوحدو، حنا غنرجعو بوحدنا كيف ما جينا اصلا. حتى هو غيتعطل شويه. جمعنا انا وياه، قالت لي قبيله كانت صايقه وداها الناس، قلت لها انا اللي نعست في البيرو، اش غنقول؟ هو راه الصهد اللي كيدير هكا، الصهد كيسخف، كيجيب العيا، كيجيب الدوخه د الناس، فهمتوا؟ كيدير العكز. انا راني عييت، نتلاقاو في الدار الاخوان، راني عييت. وصلنا للدار، فرفاره كما العاده. المهم راه كاين واحد الصهد، فاش كنقول لكم الصهد راه الصهد ديال بصح. المهم هنايا راه سدين المدارس كاملين، ممنوع الدراري يقراو من مورا 2 د العشيه. حنا عندنا في المغرب كتكون عندنا ديك التقيق مع ديك 1 د العشيه ولا 2، ياك؟ هنايا امتى كتضرب الحراره؟ من 4 الفوق، 4 ل5 بحال ما هكاك، راه 6 د العشيه تقولوا 1 د النهار عندنا في المغرب. سبحان الله العظيم، هما عندهم كتضرب الشمس بالليل. الزاج كان مسدود وال rideau كان محلول، بمعنى انه الشمس كانت كتضرب في الزاج وكتضوب الحراره في البيت، يعني البيت دابا شعل فيها العافيه. لذلك غالبا غنهبط نتفرج في الماتش ديال فرنسا والعراق اليوم، لعبه فرنسا والعراق، غنهبط نتفرج، واقيلا تيديني الناس تما وغنبقى تما، نبقى في الصالون، حيت راه impossible، راه هنايا الحراره بزاف. كنت باغا ن partager معكم الروتين ديالي ديال اليوم وصافي زعما. روتين جديد ديالي، شنو وليت كنعيش زعما everyday وداكشي. صافي، المهم هادشي اللي كاين، هكا كيدوز نهاري صراحه. فاش كنرجع خلاص راه كيكون les activités ديالي انايا وجاكي شان، راكم عارفين. كنرجعو للدار، كنمشيو نطلعو على دجيجاتنا، نجيبو البيض ديال الدجاج، وكنبقاو هكا كنطيبو العشاء، كنتعشاو وكنوجدو الغدا ديال الغد ليه، وصافي كنجلسو هكا شادين التلفازه ولا كنشطو شي شوية هكا. الا كانت عندها شي خدمة كديرها، الا عندي انا شي خدمة كنديرها. صافي، حتى الوقيته ديال النعاس وكنمشيو كنعسو. يلا، انا سوف اقول لكم goodbye، احبكم كثيرا كثيرا كثيرا. اللي عنده شي حاجة ما يتقال، اللي عنده شي انتقاد، شي افتقاد، يتسلى علينا في التعاليق. نحن نرحب بالجميع، الجيد والسيء، البين وبين، راكم عارفين ما السيطرات في الامور. صباح قال لكم جاكي نديرو هكا ال pouce باش تفوتيو شكون فينا اللي كيرون الدار، واش حنا ولا هو. فوتيو ليه. المهم الاخوان، نشوفكم على خير. والله كنحبكم في قلبي بحال الخبز. كنا راه مقديش، راه الحراره، انا كنحس بالانصهار. استغفروا ربكم وسيروا بحالكم. يلا نتلاقاو في التعاليق ان شاء الله. انا حطيت لكم الفيديو، غنهول اللي عندكم نتفرج في التعاليق. يلا goodbye.